يا حج اللي انا يا حج اللي انا حجه ان شاء الله يرضى عليك حجه يا حج امشي امسك امشي خلاص تكلمت معك ما مشيتي صح؟ ايش انا اسوي لك؟ هيا امشي هيا امشي امشي يا حج الله يرضى عليك. تعال يا حج الله ان شاء الله يرضى عليك. يلا يا حج يلا معليش يلا يا ام الله يرضى عليك.
चलो ठीक है। Hajar Asfal. Oh, യാത്ര. أما يوم مرة وقت مرة أبيض أبيض. يلا روح حجي يلا استني بقى حجة شوي يا بحر لا اله الا الله. يا حاج يا حاج ওই দেখছনি দেখছনি পায়ের দাগ বুঝছো না এটা পা রাখলে উপরের দিকে উঠবে محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. لا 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 بص لا عين